مذاعة على الهوا، موافقة بالإذاعة؟ ان شاء الله. اتفضلي قولي لي مشكلتك ايه؟ انا دلوقتي من ساعه ما اتجوزت مع جوزي، وطبعا هم قبل ما يتقدموا لي ان هم قاعدين في شقه. تمام. فبعد ما اتجوزت بفتره، يلا خد بعضك واخرج. تمام. فجوزي مش موافق. يعني ايه خد بعض؟ ايه؟ يعني انت اتجوزتي في شقة هم طردوه منها بعد الجواز؟ لا، ما هو المشاكل دي كلها بسبب ان هم عايزيننا نخرج من البيت. انتوا في بيت يعني هم عيلة؟ اشتكونا مرة. ايوه، احنا في بيت عيله. وانت ليكي شقة مستقلة ولا عايشة معاهم؟ لا، عايشه معاهم في نفس البيت. ايوه، عايشة في شقة لوحدك ولا في نفس شقتهم؟ ايوه، لا، في شقه لوحدي. طيب تمام. المهم حصلت مشاكل كتير وناس كتير اتدخلت، فمعرفتش تاخد الشقة. كانت بتقول للناس طب أنا عايزة أوضة الأنتريه بالبلكونة. يقول لها ليه؟ عشان أنشر فيها. فاهم عشان ايه؟ قصدي؟ عشان عايزاهم ليه؟ عشان عايزة تنشر فيها. اه. طب تمام، عايزة تنشري، ادي النشر لمرات ابنك وهي تنشرهولك. طب لا. هي مش عندها أوضة أنا زيها في شقتها؟ عندها. يعني هي عندها. ما بتنشرش في شقتها ليه؟ ادي انت قلتي. امم. ما علينا. انا جوزي اتجوز، اتجوزنا من هنا وسافر سفرية بعد الجواز شهرين او شهر ونص، مش فاكرة. اه. فيش خلال الفترة دي انا كنت قاعدة عند اهلي لان ما كنتش لسه معايا اطفال. امم. واللي حكم عليه كده ابوه، قال له مراتك حامل ومصاريفها كتير وانا مش هقدر على مصاريفها، فخدها وديها عند ابوه. فالمهم رحت قعدت عند بابا. كل ما اجي هنا على الشقة الاقي النيش مفتوح وقعدتي متاخد عند منه بابا حاجات من غير مصاريف؟ محدش بيبعت لك حاجة؟ من غير مصاريف. ايوه، من غير مصاريف. امم. آه، اجي مره الاقي النيش مفتوح، متاخد منه حاجات. امم. البوتاجاز المطبخي كان هما طبعا بيستخدم. معاهم مفتاح شقتك؟ معرفش ان هي معاها مفتاح بقى. اه. الغساله كانت بتستخدمها منها في الاوتوماتيك، مش عارفه تستخدمها، بوظتها. الصابون بتاعي كانت واخداه خلصته. الاريال بتاع اللي كنت يعني انا لسه متجوزه بقالي شهر، كل حاجه اتاخدت. لدرجه ان في هدوم الداخليه بتاعتي متاخده. ما اتكلمناش وعدينا ده كله. بعد ما جوزي بقى جه من السفر، ربنا ما رضوش يعني في السفريه، جه قعد بره بقى. يلا براتك انت النهارده اخر يوم ليك، النهارده شوف لك مكان واطلع بره. بس طبعا جوزي ساعتها ما كانش مقتدر، فعيتنا هيروح فين. طب هما ليه بيتعاملوا بالجحود ده معاه يعني؟ لعلمك كانوا هيشتكونا ان احنا، كان يشتكوا جوزي ان هو اخوان في شبين. يعني هم اشتكونا مره ما عرفوش يعملوا الشكايه دي تعمل حاجه. وهي طالعه بلسان حماتي قايله كده. يعني هي مش ده ابنها؟ ازاي بتأذيه كده؟ ده ابنها. ده ابنها. ده ابنها. ولعلمك يعني هم اصلا في مشاكل بينهم بعض من قبل ما انا ما اتجوز، اللي اكتشفته مؤخرا اصلا. امم. فانت ليه كده؟ انت ليه كده؟ طب انا مش كرهاكي يعني، معلش يا مدام مروه كانت بتيجي مثلا العيد تقول لي ايه، ابنها مش جوزي، ابنها التاني، مش الا ولدين. قال لي اجيب لك اعمل لك لحمه، اجيب لك كفته، لحمه افرمها لك واعملها لك كفته، يا حلقي الشوكولاته. ايه؟ طبعا انا لا انا مش فاهمة حاجة. يجيب لك ابنها التاني. اه. مثلا هي قول لها اختاري حاجه من الاثنين، يجيب لك لحمه افرمها لك كفته، اه. يجيب لك شوكولاته العيد. اه. فطبعا هي محتاجه الاثنين، فبيخيرها بين اتنين. تيجي تشتكي له وتعيط لي، اقول لها خلاص ماشي يا ماما، طب رن عليه خليه يجيب لك كوب اللحمه وانا هجيب لك انا الشوكولاته. يعني انت كنت يعني كويسة معاها؟ اه كويسة معاها. ايوه، يعني انا طيب مش وصلنا لفين؟ وحشه. بس قولي لي التفاصيل المهمة. عرفوا يخرجوكوا؟ لا ثواني بقى، انا دلوقتي سيلفي الجو ملهوش مكان في البيت اللي احنا قاعدين فيه، ملهوش يعني شقه. امم. فطبعا عشان سيلفي احنا قاعدين في بيت وهو هيأجر، لا يا تطلعوا، يعني تدفعوا، يا تدفع مع اخوك الايجار. امم. طب انا ادفع ازاي؟ طب انا على قدي، امم. جوزي يعني قال مالناش دعوه اتصرف، لان اهلك هيخرجوك بره. فاضطرينا ندفع. امم. في حين والله العظيم يا استاذه مروه اقسم بالله انا كان ممكن استلف فلوس عشان اديها لهم، فلوس الايجار. طب فين المشكلة إنهم دلوقتي يا فندم؟ انتوا اضطريتوا تدفعوا؟ حصل حاجة جديدة؟ دلوقتي انا بابايا ومامتي، طبعا هي في مشاكل كتير بس عادي اتعدت. طبعا دلوقتي انا بابايا ومامتي الجماعه عندنا كانوا بيصيفوا، امم.
فكان واخد بنتي الكبيرة معاهم، تمام. آه، آه، البيت اللي كانوا قاعدين فيه يعني بقالي كتير من ساعة ما راحوا وأنا ما كنستوش ولا عملت في حاجة. فرنوا عليا يوم الاثنين اللي فات، قالوا لي احنا يوم الأحد بالليل، قالوا لي احنا هنيجي يوم الاثنين الصبح. قلت لهم خلاص ماشي. طب ما عرفتونيش ليه من يوم الأحد؟ احنا خلاص احنا قررنا ننزل فخلاص. خلاص ماشي. صحيت يوم الاثنين الصبح الساعة 6، رحت عندنا روقت وعملت، وجاية هنا الساعة 10:30. امم. طبعا بقى صاحي من بدري ونايمة متأخر، فنيمت ولادي وبنام، أسمع بقى صوت في خط الدش بتاعي فوق. فطبعا أنا أصلا الدش بتاعي اوريدي واقف من يوم السبت، امم. فما اتكلمتش. العدسة بتاع الدش مكسورة فما اتكلمتش. امم. عد- قلت بابا يجي اخلي حد يجي يشوفه. المهم ايه، فببص من عين السحرية بتاع الباب الاقي حماتي نازلة. فبقول لها يا ماما، طبعا انا قلت حبيت ان انا اقول لها ان انا يعني اكتشفتك انت اللي بتوقفيني، فما جاش في بالي ان هي كسراه. فبقول لها يا ماما انت بتخبطي في ايه فوق؟ ما تردش عليا. يا ماما انت بتخبطي في ايه فوق؟ ما تردش عليا. فكرة ان انا بكلمك ما تردش عليا ليه؟ ده كله انا بكلمها من باب السلك. قامت بعد تزعق بريه، بريه منك بيت ومش عارفه اقعد فيه، اللي هو الشقه بقى اللي انا قاعده فيها. امم. لان اصلا قبل المشكله دي، كان قبل ما سيلفي برضو يتجوز، كانت عايزه تيجي تقعد معانا هنا في الشقه. وكانت طالعه هنا في البيت مره قايله لجوزي ده مراتك ما بتجيش الا الساعه 12 بالليل ومعاها رجاله، ويفضلي اوضه من الاوض اللي طيب عندك. وبعدين معلش سيبك من التفاصيل الجانبيه، حصل ايه لما قلت لها انت كنت بتعملي قلت ايه؟ لها يا ماما، قامت قعدت تزعلي وقامت شاده الاشهر نكشه شعرها. طبعا سلفتي لقيتها واقفه متداريه، لقيتها بتقول لها تعالي يا ماما تعالي. قلت لها هو في ايه يا امل؟ انا عملت ايه؟ انا واحده قاعده في شقتها ما عملتش حاجه، هو في ايه اللي حصل؟ انت كل يوم بتبوظي الدش بتاعها. قلت لها انا بوظت دش حد؟ انت شفتيني بعينيكي انا بوظت دش حد؟ امم. انا بروح عندنا بقعد، بابا كمان عند التكييف، فبقعد في التكييف ما باجيش اصلا لاخر اليوم. امم. يعني فقامت هي تقول لي كمان امال مين غيرك؟ شاكه فيكي ان انت بتبوظي لها الدش. تمام فمين غيرك هيبوظه؟ امم. قلت لها امل ما تزعلنيش عليكي، انا ما بوظتش حاجه، انت شفتيني بعينيكي؟ قالت لي لا بس انت اللي بوظتيه، عشان كده هي كسرت الدش بتاعك. امم. قلت لها خلاص تمام ماشي، على العموم متشكرين جدا. وطبعا بقى حماتي شتمتني باوسخ الشتايم امل دي يعني بقى عشان عايشه معاكم تلاقي. في البيت ولا هي دي اللي ساكنه بره وبتدفعوا الايجار دي اللي ليها؟ ساكنه بره، تيجي اه. كل يوم الساعه 10 طب 11 الصبح، ما بتمشيش وليه ما نشكش في امل؟ يعني ليه ما يكونش امل عامله ده ليكي وليها تمام عشان ماشي. توقعكم في بعض؟ يعني ليه ما بنشكش؟ تمام. لا هي التانية حبيبتها ليه بقى؟ لان نفس طباعها، فاهمه قصدي؟ يعني انا واحده في حالي، يعني ما بحبش اركز مع الرايح واللي جاي، لا هما الاثنين فيهم الطبع ده، فالاثنين ماشيين على هوا بعض. انت فاهمه قصدي؟ تمام. ف ما هو ده سبب انها توقع بينك وبينها اكتر يعني. تمام ايوه، ما انا فاهمه. تمام ما انا يعني فاهمه. طبعا انا ان بعض الظن اسم، انا بس بتكلم معاكي بصوت عالي. اللي حصل ده ممكن تكون حماتك نفسها برضو ملعوب بيها. لا حماتي، لا حماتي لان حماتي اصلا مش اول مره تعمل توقف الدش وتتمون فيا. يعني ده العادي بتاعها. عملوا فيكي ده حاجه العادي بقى؟ بتاعها. اتخانقوا معاكي؟ ايوه انضربت منهم الاثنين. ضربوكي؟ امم. ضربوني هو وانا بعت الحاجات دي جوزك كلها. فين معلش؟ انا جوزي مسافر بقاله شهرين. سافر تاني؟ ايوه لا هو مسافر سفريه سنه وبعدها رجع جه اجازه وسافر تاني. طب وانت لما فهم بتقولي له، متضايقين مننا بقى. يعني لما بتقولي له الحال بقى كده مش قادر يتصرف لك، ينقلك، ياخدك معاه، سايبك للعذاب يعني وهو مسافر؟ معلش برضه يا استاذه مروه هيعمل ايه؟ معلش يعني هو لسه واحد لسه في بدايه سفره. انت بتقولي فاهمه بقاله قصدي؟ يعني سنة قاعد ونزل اجازة ودي السنة التانية. ماشي تمام، ما هو دي السنه التانيه تمام، ما هو السنه الاولانيه برضه ما لحقش خلاص يعمل حاجه. يديكي مصاريفك اللي بيديها لك وروحي عيشي عند اهلك. ايه اللي مخليكي عايشة في القرف ده؟ معلش برضه يا استاذه مروه انا يعني لسه اختي مش انا سالتني بقول هذا. مش انا دايما بقول بيت العيلة لا؟ بتتجوزوا ليه في بيوت عيلة؟ تمام. طب اعمل ايه؟ طب اعمل انا داخله في البيت ده على اساس ان هم ناس كويسه، وقالوا ناس كويسه جدا ومحترمه خلاص بس طلعت العكس كده يا استاذه اجتنبيهم مروه. اجتنبيهم واقفلي على نفسك ومالكيش علاقة بيهم. حاولي على قد تمام. ما تقدري تعملي كده طالما انت انا شايفة ان مكتنبه مفيش حل تاني. انا مكتنبه يا استاذه مروه، بس تخيلي ان هقول لك على حاجه، ان في اعمال بتتعمل لنا كمان، يعني في اعمال بتتعمل لنا.
يعني رغم ان انا مجتنبه سيبك ومن بقى، سيبك من الكلام الفاضي ده، قربي لربك وسيبك من اللي بيعمل اعمال. اللي بيعمل اعمال ده حسابه عند ربنا كبير. انا بتكلم في ان انت عايشه في بيت وجوزك مش معاكي، اللي هو المفروض يبقى معاكي ويحميكي، وهو مش عارف يحميكي، المفروض. ولا منه بياخدك عنده، ولا منه بيشوف لك انت شقه ايجار تعيشي فيها بالعيال عشان تعرفي تربيهم. فهو جو كله مشحنات، وانت بتقولي هو غلبان ومش بايده حاجه. طيب طالما مش بايده حاجه وانت مستعطفاه، خليكي قاعده في بيتك قافله على نفسك، اجتنبيهم. طب ما ما ده عندكيش اللي انا غير عاملاه كده. كده بس ده اللي خلاص. انا عاملاه. هيفضلوا بقى يضايقوكي، يكسروا لك دش، ياخدوا الشباشب من قدام باب الشقه، يحرقوا لك اللمبه. الحركات دي هتحصل كتير. فلا اما تعترضي وتقولي لجوزك انا مش انت هتبقى في الجنه وسايبني انا في النار، تعالى خدني معاك. يا اما وفر لي سكن تاني، والشقه اللي طمعانين فيها ياخدوها وعليها بوسه. ده انت سلفتك مرتاحه عنك، اللي مأجره بره انا دي عارفه مرتاحه عنك. كمان. ويا ريت الوضع كان اتعكس، طالما هي حبيبتها تيجي تقعد في الشقه وروحي انت اجري ويدوكوا نص الايجار. لا اما ما جوزك هو احنا ربنا يكرمه ويدفع هو الايجار كله. تمام يا اسلام، احنا قلنا كده بس هم ما حدش يضمنهم. احنا الناس ضامنين لان عارفين ان احنا كلامنا خلاص خلاص، ما تحتاجلهمش في حاجه. خلي جوزك يجتهد ويشتغل، ولو هتشتغل انت كمان قلبكم على قلب بعض، ما تمدلهمش ايديكم في حاجه، روحوا اجروا المشكله بره. المشكله يا استاذ عمر هو رافض ان انا اشتغل نهائي. بصي، هو رافض. لازم يحل لك المشكله. المشكله مش هتتحل، ما يسيبكيش انت في النار والعذاب والضرب والبهدله. لما عرف انك اتضربتي وانت بعتلنا صور الضرب، عمل ايه؟ عمل ايه؟ ما بقول هيعمل ايه يا استاذ عمر؟ يعني ايه هيعمل ايه؟ هيعمل ايه؟ يعني ايه هيعمل ايه؟ يعني انت هيشتكي. لو كنت ضربتي امه كان هيسكت؟ انت طبعا اتفرجتي على الترند اللي كان مكسر الدنيا، البنت اللي ضربت حماتها واللي ما كانت هو طلع بتضربها. عليا. طبعا حماتي ما راحتش قالت للناس ان هي اللي ضرباني، انا اللي ضرباها. وطبعا بقى كله قال ان انا قلت الست اللي على النت ومش عارفه ايه والكلام اللي انت عارفاه ده. بس انت اللي طب بعت انا صور يا استاذ، بالضرب، انت بعت صور ايوه بالضرب. انا بعت وغير كده انا هدومي اتقطعت والناس داخله شايفين هدومي متقطعه. يعني انا هدومي اتقطعت. طيب طبعا طبعاً الناس مش شايفين، طبعا الناس دي كلها اللي هي ماشيه تحكي لهم ما شافوش كل ده. انا ماليش مش دعوه انا عارفه. بالناس. جوزك لما عرف انك اتضربتي وشاف صورك كنت مضروبه، عمل ايه؟ رفع عنك الضرب؟ رفع عنك الظلم؟ قال لامه ازاي تضرب؟ انا ما بقولش يجي يضرب امه، بس عمل ايه رد فعله؟ ما عملش حاجه. هو كان هنعمل شكوى، كنا هنعمل شكوى بس رجعنا فيها. شكوى في ليه؟ ايه؟ هتعملي شكوى في امه؟ الحل انه ما انا يبعدك ويهننك. الحل انه يستتك. الحل انه يوفر لك عيشه كريمه. الحل انه ما يسيبكيش لناس بيبهدلوا ويضربوا فيكي. ده الحل. لكن هتعملي شكوى في امه؟ هتدخلي، هو احنا خلاص العلاقات كلها بقت في الاقسام؟ زي برضو اللي حصل ترند وطلع جوزها هو اللي منزل الفيديو وكل القرف ده كله. ايا كان بقى مين اللي غلطان ساعتها، طبعا احنا غلطنا الزوجه لان الفيديو بيدينها وبيبين، حتى لو في الكواليس احداث تانية، وفي الكواليس ان الحما هي اللي وحشه وي في الاخر انت اللي مدانه بضرب حماتك، والكاميرا ده جايبتك كنت بتضربيها وبتسحليها. فعايزه افهم، لما عرف ان مراته اتضربت من امه ومن سلفتها والصور مبعوثه، طب ما بيخلصش الموضوع ليه؟ ما بتخلصوش الموضوع ليه؟ ما بتمشيش ليه؟ اعترضي. وبيوت العيله نفسي الناس تفهم، انتوا بتستعجلوا على الجواز ليه قوي كده؟ وبتستهونوا وبتبيعوا القضيه عشان نروحوا تتجوزوا، حتى لو هتتجوزي ببيت عيله. ليه؟ ده الغريب بتبقى الامور واضحه معاه. الغريب بتبقى الامور واضحه معاه، وبنبقى في عماره واحده غربه بس كل واحد عارف اللي عليه ايه. لكن ليه اعيش في بيت عيله يقعدوا يذلوني ويضربوني ويقهروني ويبهدلوني؟ ليه المرمطه دي؟ انا يا بنت الناس، لا جوزك يرفع عنك لان هو اللي المفروض يحميكي، لا جوزك يرفع عنك الظلم، لا يوفر لك مصاريفك في اي مكان حتى لو عند اهلك. لكن هعيش في حرق الدم؟ خلاص، انت لو انت عذراه اقعدي بقى وقفلي بابك عليكي وابعدي عن اي حاجه تضايقك. ضايقتك بقى، عملت لك مصيبه، راح كسرت لك دش، اجتنبيها لحد ما تزهق وتسيبك في حالك. وهقولها للمره المليون، بيت عيله لا، بيوت العيله لا. أرجوكم افهموا، بيوت العيلة لا. ما توافقوش بناتكم يتجوزوا في بيوت عيلة، ما توافقوش بناتكم يعيشوا في بيوت عيلة. ليه القرف ده؟ ليه الغلب ده؟ الناس القليلة اللي عايشة في بيوت عيلة ومرتاحة يتعدوا على صوابع الإيد، لكن الأكتر هم اللي بيعملوا مشاكل، والبعيد غالي وعزيز. فخليكوا بعيد أحسن،
خلوني اطلع فاصل وارجع.